انا زعما ما فكرتش زعما في LSD بزاف، ولكن كنسمعوه هي كيضحك مع البنات. صافي دوزو ديك السهره، انا ما كيهضرش معايا، لا قلت ليه هو اللي مخاصم معايا ماشي انا اللي مخاصمة معاه. صافي بقى هكاك ما كيهضرش معايا، وانا خصني نطيب وندير ال ménage وداكشي كامل، الفطور بفطورو والغدا بغداه وكسكروط بكسكروطو والعشاء بعشاه. نتوما كديروا في راسكم هادشي. صراحة، ولكن زعما انا j'assume زعما كهادشي كامل هكاك فابور، كتعداو على راسكم، كتدمروا حياتكم هكاك. Personne ne vous demande d'accepter ça. حتى حد ما جبرك، بوحدكم كتعداو على راسكم. ايوا كملي. المهم هذا ما عرفت وصلت لك، سمحي انا راني راني معاك. تعالجي اختي، راه خاصك la thérapie en urgence. ودابا انت عندك الماستر، علاش ما خداماش بالماستر ديالك؟ علاش باقا كتشطحي؟ ما خداماش بالماستر ديالي حيتاش، المهم حيتاش هاد السيد قلت لك من موراها خطبني، المهم موراها خطبني وبدا كيتعدى عليا وكيتكرفس عليا، ووالدي زعما بقاو كيضربوني وكيتكرفسوا عليا وهذا وهذا وهذا. ما بقيتيش فيا grave. لا. ماشي مشكل. تعداو عليك وانت جالسة ما عندك عقل. دابا انت دايرة ماستر كتقراي، يعني عندك واحد le sens de logique في دماغك، يعني قريتي يعني كتقراي، يعني فاهمه القراية فين غاده. ولكن السيد حقير zéro، والديه كيضربوك وهو كيضربك وانتيا غاده معاهم في الهيت. Mais c'est تخراي quoi هادشي au bout d'un moment. وانتي دابا في هاد الوقت اللي حنا فيه، فهمتي؟ انا نقول لك انترنت ماشي انا نقول لك ماشي انترنت. نقول لك واحد، انا ما عمرني، انا زعما النهار الاول، نهار اللي هز عليا يديه وتكرفس عليا ودار هذا الشيء، منين انايا قلت ليه voilà راه انا غنمشي في حالي وغنعيط لوالديا، قال لي voilà تقدري تعيطي لوالديك، حتى انا راه غنعيط لهم موراك وغنقول لهم ونقول لهم ونقول لهم بلي راه حنا جوج وحنا وانا كنت خايفة حيتاش mon père كانت عنده واحد المهم من بعد راه في الاخر هادشي اللي طرا، كانت عنده واحد المادة كتقدر زعما تطيحو في الكوما وهذا، وفي الاخر زعما الا زعما طرات شي حاجة ولا ساق الخبار ولا شي حاجة، فهمتي، شي حاجة بحال هكا يقدر يطيح في هذاك. عزاز عليكم والديكم، علاش كديروا هاد الاختيارات ديال الاخرى؟ ما نكذبش عليك، يمكن هذوك les traumas ديال الصغار، يمكن ما حيتاش هاد الوقت عندك les traumas، قبلتي على هاتر اكثر منك، ما فهمتش. كتقراي كتمشي كتشطحي باش كتخلصي على راسك، اش وصلك لهادشي؟ صافي دابا شنو هو دابا النقطة اللي باغا توصلي لها؟ شطح يلاه بديت وما كاملاش السيمانة دابا باش بديت كنشطح. علاش ما خدامش؟ علاش ما مشيتيش تخدمي بالماستر؟ Voilà حيتاش منين كنخدم كيعرفوني مريضه وما كيخليونيش نخدم. كيفاش مريضه؟ باش مريضه؟ المرض ما كاينش. لا داكشي اللي كان كيدير ليا وداك الشيء اللي كان كيشتف عليا، جاني الكرون وكنشرب الدويات ديال ال psy، كنشرب بزاف ديال الدويات، دواء باش نفيق، دواء باش نعس، دواء باش نتحرك. ولكن الشطيح خاصها الصحة، اش كتخربقي؟ كنمشي كنضرب 400 درهم وكنرجع، ما نكذبش عليك. الو. ما عجبنيش هادشي ديالك، كتخربقي. ما بعدا الكرون ما كيجيش من العصا، ما عرفتني جبتي هاد الهضرة هادي. شكون قال لك الكرون كيجي بالشتيف؟ ما فهمتش. حيتاش مورا هاد زعما au cours ديال داك التكرفيس وديال داك الشيء كامل، صافي واحد النهار بديت كنزف، مشيت للطبيب، قلتها للوالديه وداك الشيء، داوني للطبيب، مشيت قالوا لي حكا راه الوقيله المصرانه الزايدة خاصك تفتحي. صافي وبقيت هكا les analyses وداك الشيء، في الاخر قالوا لي لا راه عندك maladie chronique في l'intestin. ما الجواب ديالك ما فهمت فيه والو. سيري عاودي دوزي على مصارنك، راه ما فهمتش. قلت لك زعما au cours ديال داكشي اللي كنت كنعيش معاه، واحد الوقيته جاني نزيف، بديت كنزف. هادشي فهمت. قلت لك خاصك تعاودي. دابا كتجمعي في الفلوس، خاصك تعاودي هادشي ديال كتخربقي. ما كاش كتقولي في كرون، عرفتي كرون شنو هو؟ عندي كاع les analyses وكلشي، نقدر نصيفطو لك privé. ما تصيفطي ليا والو، الله يرضي عليك، انا j'ai pas envie de voir هادشي، ما تصيفطيش ليا. انا غير كنقول لك ما فهمتش quel est le rapport de Crohn. الناس راه عندهم كرون وخدامين بخير وعلى خير.